الموضوع انا اللي داير موضوع، و normalement انا نطرح لك اسئله. طرحت لي اسئلة عجبتني بخصوص ناس تدعي المعارضة ويدعيوا باللي هما احرار، ولهذا قبلت نجاوبك، تفاعلت معك في اطار الموضوع. لطفي دوبل كانون لربما راك في نقاش معاه وتعطس، كي تعطس يقاطعك يقول لك يرحمك الله. على سبيل المثال راه طالع معنا واحد يقول له محمد، نقول له تفضل محمد، لطفي دوبل كانو يفتح المايك يقول لك صلى الله عليه وسلم، تقول له لا راني مع الاخ اللي راه طالع معنا هنايا، مع العلم نصليو على الرسول صلى الله عليه وسلم. يعني يستعمل النفاق هذا لطفي دوبل كانو. دروك نتايا من كانت البحبوحه ومين كانت خالدة تومي ومين كانت اي مناسبة يعيطوا لك، الوعده تاع عسله خص يغني لطفي دوبل كانو، افتتاح تاع جامعه خص لطفي دوبل كانو، الختانات خص لطفي دوبل كانو، ال générique تاع النشرة لطفي دوبل كانو، ال générique تاع النشرة تاع الاحوال الجوية لطفي دوبل كانو. تما ما كانتش كاينه معارضة، وحتى واذا تعارض ما تطرقش لواحد النقاط نتاع الفتنة ولا حاجة هكا. كنت تغمس، كي كنت تغمس كان عاجبك الحال، كنت تغني لنا على البوراك. بصح من بعد كي طفات وليت تنتقم من نفسك. معليش دير محتوى وقال راني ننتقم من نفسي، ما تخلطليش الحابل بالنابل وتأثر على الشباب ولا لربما فئة معينة بالفن. انت ça y est تنصلت من الفن، انت ما راكش فنان. انت دروك نعطيك الرأي نتاعي فيك كسياسي انت ما تصلحش، كمعارض انت ما تصلحش كمعارض، كفنان تغني على البوراك لربما كنت ناجح، كفنان تغني على البوراك كنت ناجح. زيد نابليون بن سديره، بن سديره انا نشوفه باللي في الطرح نتاعه، ولا ربما غادي تنخلع من كلامي، في الطرح نتاعه بن سديره انا نشوف فيه باللي انسان لربما راه يأيد في المسؤول. انا دروك كي نشوف نعرف قبل ما يتم الترويج والاعلان على غار جبيلات ولا المحطة نتاع غار جبيلات، كاين لربما بعض المواطنين اللي يصوروا وينشروا. يعني نتايا كاي مواطن جزائري صاير عنده فكرة باللي صاير المشروع هذا راه في النهاية، وتخرج دير فيديو تنتقد باش تجر فئة كبيرة، تشحن فئة كبيرة. انا دروك نزيد نبسطها لك، انا غادي ندير انا بن قصديره بعيد شر، ونشوف باللي كاين مواطنين يخدموا في المحطة تاع غار جبيلات وهادي، وصوروا ونشروا باللي محطة غار جبيلات صايرة غادي تولي قيد، غادي تقلع تشتغل. يعني صاير عندي فكرة باللي من شهر غار جبيلات راها marche، المحطة راها marche. نخرج انا ندير فيديو معاكس ونشحن فئة كبيرة طاقة سلبية، نقول لهم باللي المشروع تاع غار جبيلات والله ما يكمل في شهر جونفي، وانا كبن سديره راني متيقن باللي يكمل في شهر جونفي. يعني هنا راني نأيد، انايا هنايا راني نمثل دور، وما نزيدش. normalement راك فهمتني شاني نقول لك. تحية لرجال الامن والجيش الجزائري الباسل والشعب الجزائري، حراك اللي نفتخروا به، حراك مليوني، وشحال من جمعه ما سالتش فيه ولا قطرة دماء، وجاب نتيجة، جاب نتيجة باش يوصل المواطن الجزائري يخرج فيه حراك وتسانده الدولة نتاعه، تسانده ويخلع مسؤولين ويخلع جنرالات ويخلع ناس فاسدين. يعني هنا تقدر تقول باللي حتى المواطن الجزائري اللي واعي راه يقدر يمارس السياسة، ماشي كما المروك كاين اللي لربما مسكين خرج يهضر على قطاع الصحة وقطاع التربية والتعليم طحنوه بسيارة الاسعاف، وكاين اللي لربما مازال في السجن ويجي يقول لك عندنا حرية التعبير. بن خفير. واه معليش معليش، اش باغي دير؟ ها هما ما بغاوش يكاتفونا، لا غالب، ما عندي ما ندير لهم، انا خاطيني انا كيما هما قال لك. خير هما خير، انا نقول لك هما خير اللي ما مطهرش، واللي ما مطهرش واعرة باش نفسها تقوم تتعب معاه. هاو تتعب، يلق لك العسل حسن الملكي ويلق بزاف صوالح. bon انا واش نقول لك بوسماحة، والله شوف ما يبغيش يطعن في المروك. علاش كي شغل غير دير لي خاطري هكا، شغل زعما كي نبقى نهضر على المروك نحسك شغل غيرك تساعف فيا، شغل باغي تهرب لي، ما تخلينيش نقبضك في position شابه هكا. كي كنا نتكلموا على الحراك وعلى بن زديره وعلى لطفي دوبلكانو كان عندك الصدر واسع. هذا هو الشيء اللي راه يخلي الشك يدخل فيك سلماني. علاش كي نبقاو نتكلموا على المروك نحسك راك تساعف فيا، نولي نحس روحي مهبول. لا لا والله والو، اقسم بالله العلي العظيم ماشي انا اللي غادي نجي نوريك الشان المغربي. الله يبارك مختص أوكي فيه. انايا شوف، اروح نقول لك، انايا تعجبني من فمك. الله يسلمك. انا تعجبني من فمك. انايا شوف، التحليل نتاعك على المروك يعجبني. لو كان نصيب نقعد غير نسمع لك ولا ندير معاك هكا نتفاعل معاك، غير نتفاعل معاك كيما اللقطة اللي قلت لي الحسن الثاني بنى السدود صغار وما دارش حساب الامطار غزيره، تفاعلت معاك، قلت لك المخزن هو اللي طلق السدود على الشعب وهو اللي كان سبب فيضانات، يعني باش يربح سد وما يربحش مواطن. وزدت عاود فكرتك، لربما نسيت، شغل نتعاونوا، راك فاهمني.